من المناطق المهمة كي تزور مدينة تيزي وزو هي ال port تاع تيكزيرت. من اهم المحلات كي تكون في ميناء تيكزيرت. عمو السلام عليكم. السلام، مرحبا بكم. بارك، لاباس bien؟ الحمد لله. المحل تاعكم في من مختص؟ انا مجيد لابيار كما تعرفوني في الجزائر في قناة الجزائرية وفي بعض المجلات. موجود اليوم في تيكزيرت ولاية تيزي وزو داخل ال port، و d'origine رانا في غوفي région touristique internationale. الله يبارك. مرحبا بكم. الله يسلمك. واش التخصص تاعكم في المحل هذا؟ واش تقدموا للزائر اللي يجي لك؟ الاحجار نصف كريمة، وانا حرفي معتمد في الاحجار الكريمة. هذه احجار كريمة، احجار كريمة ولا مصطنعه؟ أحجار حقيقية؟ نصف كريمة. نصف كريمة. نصف كريمة. وهذه création تاعي. هذه création تاعي هكذا، ومهما تشوفوا هنايا النص الكبير هنايا 60% création تاعي. الله يبارك، ثم artiste على حق. الله يبارك. ما شاء الله. شوفوا خوتي، حتى بالقناة الجزائرية. الله يبارك، شوفوا الابداعات تاعو. شوفوا خوتي، وهذو كما راكم تشوفوا نقدروا تفضلوا هنايا. هنا هنايا راني كنصنع les bracelets تاع النحاس ب les bagues على كل حال، يعني ما شاء الله. واليوم نقدموا لكم حاجة المباشر direct. هذه فضة خدمة يدي، هذه bracelet عندها la bague تاعها، وهادو كامل ب les bagues تاعهم. الله يبارك. ومرحبا بكم. الله يسلمك. وهادو كامل انت؟ هذه خدمة يدي، خدمة يدي. هاي الفضة مازال ماشي مشارجيه، غادي نشارجوها ان شاء الله. باذن الله. voilà، هذا تصميم خاص، تما ما كانش حاجة اللي يديها من عندك ما راحش يلقاها في بلاصة واحدة اخرى. voilà، c'est des pièces uniques. الله يبارك. ومرحبا بكم. الله يسلمك.